ايوه اهم حاجه اللي يكون مفرفر. ان شاء الله انتظروا الفرع الجديد بتاع كمونة على الطريق الصحراوي. فين بقى؟ ايه الكفته؟ ضاني. حضرنا في كمونة اهو. يلا بينا. والمبكبجه جايه بص بالحله. فرفر يا ليف. اهو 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 فرفر اهو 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 اهو. خضرا ريفه. ايه الاخبار؟ ايه الكفته؟ ضاني. ما احنا عرفنا ان ضاني طعمها ايه؟ ضاني بتاع زمان. بص انت بتقول كده عشان انت بتحب كمونة من زمان. لا انا بحب كمونة عشان هم فعلا بيعملوا بحب. بتعمل ايه؟ انت طالب ايه؟ تعالى اوريك. طيب دوت طاجن عكاوي. انا بحب الطواجن وبحب الحاجات بتاعت اللي فيها شغل. لا طعم جامد. دي جبنه جبنه ضاني. بقى عكاوي. يا كلام جامد خالص. الاكل كله اكل بصراحه ويجوع. طاجن العكاوي ده اللي بيفهم ما يقدرش يستغنى عنه. بالراحه. كباب ضاني. كفته ضاني. ده كباب ايه ده بقى؟ الزبده. لا ده بتلو. ده كباب بتلو ده اهو. خيار بتاع زمان. انت مش عارف تطبل لهم ازاي؟ اشوف المنظر خيار اللي انا بتاع بحبه. زمان. اهو هو ده ورينا اهو. بس لسه نشوف الطعم ده. بما يرضي الله. والله العظيم اللي انا بحبه. اهم حاجه الممبار اللي انا بحبه ده اهو. هو الصغير ده. مفرفر يا ليفا. اهو يا ليفا فرفر اهو. خضرا يا ليفا. فاضل لهم 5 سنين ويبقى بقى لهم قرن موجودين بيعملوا اكل بدوي. منتظره ايه من الاكل؟ تلاقي غلطه، اي حاجه فيها غلطه كده. بصي حتى الطرب عاملينه ضاني. واحده سمبوسه كده. احا على العكاوي. ايه اللي تحت؟ عكاوي. ايه الاخبار؟ اخبار الكرش مبسوط. انت النهارده معمول معاك لا
دايما يا رب، دايما يا رب، والنجاح دايما. وانتم فريق عمل كله يشرف، فريق عمل فعلا متميز. نورت يا باشا.